السلام عليكم. أنا بنت كيف أي بنت، عندي 29 سنة، عندي ليسونس في الاقتصاد، وعندي أختي صغيرة عليا بعام، وخويا كبر منا. عشنا في عائلة ما عندناش وما خصناش. ماما كانت ربة بيت، والأب ديالي خدام في الأمن، المنصب ديالو زوين بزاف. ماما وبابا من بلاد وحدة من العروبية، وعائلتنا كبيرة بزاف، شي كيعرف شي. وفي الصيف كلشي كيجي من الخارج ومن المغرب، كلشي كيتجمع على الضحك والنشاط. وإلا كان شي اسبوع ولا شي ختانة ولا عرس كتكون حتى الصيف. داز العام واحد من العائلة ريحة الشحمة في الشاقور، جاو من العروبية باش يديروا العرس ديال بنتهم، وحنا طلعنا باش نحضروا. كانت بدات القصة ديالي من هاد العرس. كان خو البنت زوينة بزاف، خو العروسة كانت كتمنى اي بنت، وعجبني وقلت الله هذا هو اللي بغيت. نشوطي وضحوكي وسخي وعايش برا. كنت كنتخيله وكنخليه ينتبه ليا بالشقا والضحك، وبقيت معاهم باش نشد فيه. والام ديالو كانت الله يعمرها دار، كتضحك مع البنات، وانا كنت كنتقاد مزيان باش نعجبها ونكون مميزه على البنات كاملين، وحتى على اختي اللي كانت عاديه وسكوتيه وداخله سوق راسها. وفعلا تسيفت حتى حد ما عقل عليا. المهم تسالى العرس، كل واحد مشى في حاله، وانا ملي هوت في حالي لدارنا وانا كنخمم فيه. كنت عايشه مع الاحلام ديالي، كنكون علي نسول فيه ماما وكنحبس. بقيت على ديك الحال ايام وايام، وكنت كنتفكر اي حاجه كتجمعني به، وكنبقى نضحك وما كنتش من العاكزين. بحثت على الفيس ديالو وبقيت كنشوف تصاورو، عايشه الحب غير بوحدي. المهم واحد المره جات عندي صاحبتي، ويا ريتكم ما جات. جلسنا انا وياها ودويت ليها عليه، وقلت لها يا ريت لو كان من نصيبي. جات هي قالت لي انا نديك عند واحد الشوافه دير لك القبول، تجيبوا لك برجليه حتى لعندك. قلت لها ويلي لا، انا ما عنديش مع هذا الشيء، بعدي مني. قالت لي مالك غايدير لك غير قبول. وانا نفكر وقلت لها صافي، بالحق حتى حد ما يعرف. المهم غدت ليه مشينا دخلنا. انا كل كنترعد وخايفه، كنقول لصاحبتي صافي مبقيتش باغا، وهي كتقول لي ما تخافيش راه غيدير لك غير القبول. عيطات علينا ودخلنا جلسنا، وانا كنحكي لها قصتي. قالت لي يعطيني السميه ديال الدري وسميت امه. عطيتهم ليها وبقات كتقول لي فلان ولد فلانه، وانا كل كنترعد وعرقانه. صفاريت كلي، وعطاتني واحد الحنه قالت لي حطيها في الباب ديال دارهم، ديال داركم. هي هذيك. خلصتها وخرجنا في حالنا. درت داكشي اللي عطاتني وحطيت، حتى ما كان حتى واحد تما. ودرت داكشي تحت من الدرجه، واحد الدرجه ديال الخط صغير باش ما يعقوش بيا. دخلت للدار وانا صفرة، ومن داك النهار وانا كنحلم النهار اللي غادي يجيو. داز ايام كثيره وانا صافي فقدت الامل ومحطمه. واحد النهار جا اتصال لماما، وكانوا هما نيت. قالوا لي راه بغينا نجيو نخطبوا بنتكم ونتناسبوا، وخيرنا ما يدي غيرنا، وعارفه ترابي ديال بناتك. قلتها لينا ماما وانا فرحت. كون كانوا عندي جنحين كون طرت. ناري ما نقولش ليكم قداش فرحت. صافي حتى هنا مزيان. جا النهار اللي غادي يجيو فيه، اش منك يا شهيوات واش منك يا حلاوي، وانا ما قدانيش فرحه. لبسنا وتقادينا انا واختي، جاو العائله وجلسوا مع بابا وماما باش يدويو، وحنا دخلنا لبيتنا. وانا كل ساعه خارجه كندير راسي غادا الكوزينه شويه، وحنا نسمعوا امو قالت لينا فين هما بناتك، فين هي العروسه مخبيها علينا. وجاو عندنا البيت وكيضحكوا. وهنا فين كانت الصدمه، امو جات عند اختي قالت تبارك الله على عروستنا، الزين والتباته. حسيت براسي بحال هزيتيني ورميتيني من شي جبل، وانا كنصبر راسي باش ما نعيقش اختي وماما. تصدموا حيت انا كبيره هم المفروض يخطبوني انا ماشي اختي. مشيت للحمام وبقيت كنبكي وخرجت باش ما يعيقوش. وانا نسمع ماما وبابا وخالتي كيهضروا، كيقولوا راه بغاو الصغيره ماشي الكبيره. نطقات خالتي وقالت دابا صافي ما توقفوش في سعدها، دابا ربي يجيب للخرا شي راجل، خليو دابا الامور تيسر وما نعيقوش حدا الناس. وراه هذيك اختها ما عندها ما تقول. صافي مشاو الناس حالهم وهضروا مع اختي، قالوا ليها واش موافقه. حشمات ومشات، وانا قلبي كيتحرق من الداخل، وتركب فيا واحد الحقد واحد الكراهيه من جهه اختي.
وأنا دايرة راسي ما مسوقاش لهاد الشي، وقلبي عالم به غير سيدي ربي. شوية تسولني اختي قالت لي شني بالك في هاد الشي، قلت ليها وأنا كنقول ليها وعيني يعني قلت ليها زعما هكا وأنا كنشوف فيها، قلت ليها انتي تعرفي وكنشوف عينيها كيلمعوا بالفرحة وعاجبها الحال. قالت لي قولي كي جاك، قلت ليها عادي، عيت ما نعيب فيه بقوة الحسد والحقد اللي فيا. وهي كاع ما تسوقات ليا، كتدوي معاه في التليفون حيت خواتاتو خداو نمرتها وعطاوها ليه. كنت كنسمع الهضره ديالهم في الليل وانا كنتحرق، قلت ضروري ندير شي حل، ما خصوش يبقى لا لختي ولا ليا. ومن بعد هضروا معايا ماما وبابا قالوا لي اش بان لك، قلت لهم الله يسهل عليها مالي غادي نحسدها. وديك الساعه فرحوا وردوا الخبر على العائله وحدوا فوقاش يديروا العقد والعرس مره واحده، وانا غير كنفكر وما مسوقاش العرس. ايوا عيطت على ديك صاحبتي تمشي معايا عند ديك الشواف اللي داتني ليها اول مره، هي اللي ورطاتني في هادشي، تفكني وقالت لي فرقي عليك اختك. قلت لها ماشي شغلك، يلا معايا. مشينا وقلت لها عجبك الحال دابا، ياك جاو خطبوا اختي، يلا دابا فكوني. وهي تقول لي فرقي اختك، دابا يجيب لك الله واحد اخر. وانا مصره كنقول لها لا، ديري شي حاجه تفارقهم. المهم هي هذيك قالت لي جيبي لي الحاجات الداخليه ديالها وتصويرته وشي حاجه. المهم جبتها ليها ورجعت للدار وماما وبابا اختي ملهيين في التحضيرات حيت بقات غير شي 15 يوم العرس. ديت ليها حوايجها كانوا في ميكا ديال الصابون، ماكينه ديال الصابون، وجبت ليها الفوطه ديال الصحيه ديالها كان فيها دم الحيض ديالها، حتى هي هزيتها واخا ما قالش ليا جيبيها حيت ما فطنتش. كيفاش هزيتها عيني تعمى وليا. لغدت ليه مشيت عند المصور خرجت صورتهم بجوج وديت لها داك الشي كامل. قالت لي صافي كوني هاني. مشيت ودارت داك الشي وجات عطاتني كموسه وشي حجابات والقرعه د الماء، وقالت لي حجابات ديرهم في المخده ديالها والما خلاها تخطاه. داك الشي اللي درت. ملي مشيت للدار بقيت عاسه عليها وفوقاش خرجه وجريت ورشيت ليها الماء ودرت داك الحجابات في المخده والكموسه درتها ليها في داك الشي ديال العرس ديالها. فعلا ديك الليله ما نعساتش ودابزو، وانا نشوف اختي غير كتبكي ومخنوقه، وانا كنشوف كنقول دابا يطلقوا دابا يتفارقوا، ومن الداخل ديالي فرحانه. فقنا الصباح اختي ولات كتقيا وطيح، وماما وبابا تخلعوا قالوا غير مع الستريس ديال العرس والخلعه، وهي وراجلها مدابزين. دازت ديك اليومين، جا النهار ديال العرس وانا نمشي كنجري عند الشوافه في الصباح ديال العرس. كانوا ملهيين ما ردوش ليا البال. انا نقول ليها راه ما تفارقوش واليوم العرس في الليل. قالت لي داك الكموسه اللي عطيتك عملها ليها في بيت العروسه فين غادي تبدل في العتبه الباب. داكشي اللي درت. جيت وتقاديت ومشيت للكوافوره، مشيت للقاعه انا الاولى، حطيت داكشي كيف قالت لي الشوافه. المهم شويه العرس يبدا، انا ملهيه مع الحجابات والشوافه، وكانت حتى داك صاحبتي. دخلوا العروسه بالعماريه وباللبسه الاولى من عند الكوافير وداروا ليها الدورات في العماريه وكلشي ناشط واش منا كيتصاور. المهم جا الوقت فين تبدل العروسه اللبسه الثانيه ديالها ومطلعينها بزغاريت، وحتى انا وديك صاحبتي من ورا كنشوف كتفرج وما جانيش تانيب الضمير. نقول هادي اختي لا، ديك الغيره والحقد عمى وعينيا. ايوا ديك الساعه دخلوا العروسه باش يبدلوا ليها. دازت 3 ديال الدقائق بالضبط وهي تخرج نقافه كتعيط على ماما وبابا، عتقوا راه بنتكم ما عرفتش مالها. مشاو كيجريو للبيت كيلقاوها كلها معوجه وكتغوت بالجهد، الكشكوشه خارجه من فمها، كلشي تخلع. واخا الجوق كان كيلهي في الناس باش ما يسمعوش، ولكن صوتها كان مسموع بزاف. وانا غير مصدومه كنشوف صاحبتي حتى هي ومقافات عرفوا شي حاجه. قالوا لماما البنت ساحرين ليها في داك العرس. في داك العرس كانوا جوج ديال الرجال في العائله متدينين، قراو عليها قران وهي كتغوت بالجهد وشويه سخفات، وانا عاد ضربتني الفيقه. شنو درت في اختي؟ وديك صاحبتي خرجت كتجري مصدومه، ما عرفت فين مشات. دوك النقافات قلبوا البيت كامل، لقاو داكشي اللي حطيت ما بغاوش يحلوه. جا خويا الكبير حلوه هو يتشتت داكشي، داك دم الحيض وشي كتبات وشي تخربقي كاين تما. المهم داكشي اللي ديت ليها كامل، وماما كتندب في راسها وكتقول اش هادشي، بغاو يرزيوني في بنتي. وكلشي كيدعي حسبي الله ونعم الوكيل في اللي كان سبب.
العرس ترون وجات لومبيلونس وداوها للسبيطار وهي غير شادة عينيها. دازت 6 أيام جات للدار، من ديك الساعة وهي كطيح وكتغوت وكتعوج. جاو العائلة ديال راجلها وراجلها كانوا مخلوعين، غير شافتو هي تغوت لربي اللي خلقها وهما يخرجوه وجابوا ليها الراقي الدار. هي بدات كتغوت وتهضر بواحد الصوت مبدل وكتقول ياك بغيتي نتفارقوا، ها حنا تفرقنا. والهضره مخربقه وراجلها كعيط بقى معلق بها بزاف وحتى عائلته. وهي ماما كتقول لهم راه هادشي غادي يطول، صافي كل واحد يشد الطريق والله يسهل عليه. وفعلا طلقوا. انا كنشوف اختي وكيجيني تانيب الضمير وكنتخنق. اختي رزيتها في صحتها، كل مره في طبيب ورقات، كل مره جاي للدار. وانا صافي دازو ايام وانا كنعيش تانيب الضمير وانا نصارح ماما وبابا واختي وخويا. قلت لهم كاع داكشي اللي درت. كانوا جالسين مجموعين وانا نمشي نقول لهم انا اللي درت هادشي اختي. وماما تصدمات، اختي شدات ودنيها ومشات، وخويا كان غادي يقتلني. كما كانت ماما فكاتني. عاودت ليها بلي داك الود انا كنت كنبغيه وداتو ليا اختي. ومشيت لعند الشوافه دير ليا السحور اختي باش يتفارقوا. ديتهم عند داك الشوافه باش تحيد داك الشيء. قالت لهم ما عندي ما ندير لكم دابا صافي. وقالت لماما انا عييت ما نقول لها بعدي من اختك ندير لك القبول. هي ما بغاتش وجرات علينا من عندها. انا من دوبا في دار وحتى واحد ما كيهضر معايا. خويا كان كيدفل عليا وكيقول لي عار عليك كلمة أخت، ربي اللي غادي يخلصك وما غاديش نحنو فيك. وانا نجمع حوايجي ونهرب من الدار. مشيت للعروبية وماما وبابا ما مسوقينش حتى عيطات لهم جداتي وقالت لهم راه كاينه هنا. وانا داك الوقت كنت كنصلي وكندعي ربي يسمح لي وندعي مع اختي تشافى. واخا انا عار يقولوا فيا اخت، واخا هكاك رجعت وطلبت السماحه من ماما وبابا وسمحوا ليا، ولكن ما كيهضروش معايا. وخويا كرهني واختي بست ليها رجليها باش تسمح ليا، سمحات ولكن ما كتهضرش معايا. وفعلا استاهل، حيت اللي درتو فيها ما كيدارش. من بعد داك العام المشؤوم اختي تشافات وشويه بشويه بدات كترجع صحتها. هذه هي قصتي. واي بنت ما يغرها الشيطان في حال تعاطى داكشي ديال الشوافات واي حاجه صالحوا بها والديكم باش ما يوقعش لكم هادشي. انا باقا لحد الان ما كيهضروش معايا ورجعت مزدوره ومهزوله ومعزوله على الناس ونستاهل هادشي.